السلام عليكم الحباب. اليوم راني ندير طاجين تاع القرن وبطاطا معمره، ودرت المرقه الدجاج واللحم، درتهم يطيبوا مع بعض، وستفت فوقهم البطاطا معمره والقرنون، وخلطت الكمية كاع مع بعض. وراني دروك رايح ندير هنايا ندير الحمص، من بعد ندير الحمص. درت القزبور، درت البصله، درت البطاطا، بطاطا râpée في العقدة تاع viande hachée كاع، خلطت الكمية كامله، حبه تاع بيض، الثوم، كل شيء، شوية تاع زبده، خلطت كاع الكمية هكا وعمرتها حرور، ملح، قرفه، كل شيء خلطت. وها هنا قدامكم الطاجين ما شاء الله، دجاج ولحم مخلط، ها قدامكم بطاطا، كل شيء ها قدامكم. ودرت فلفله حلوة، ما درتش الطوماطيش، ها قدامكم. ونقول لكم السلام عليكم.